من غير مقدمات كتير، فيديو النهارده مقسوم على جزئين. جزء في البداية هعلمكم ازاي تقدروا تعملوا الضفاير الافريقية دي، والجزء التاني هعلمكم ستايل مختلف تماما برضو بنفس التكنيك. تابعوا الفيديو عشان تعرفوا ازاي تقدروا تعملوا ده، واتفرجوا على الفيديو اللي جاي كمان عشان تشوفوا الفيديوهين ورا بعض وتعرفوا كل الطرق الممكنة انكم تقدروا تطلعوا بالستايل ده بشكل نهائي. شعرك من الجنب كده زي ما انا فرقاه، زي ما انتم شايفين كده، وهتجيبوا باستخدام صباعكم او باستخدام مشط ظهره يكون صغير زي كده. هتقسمي مستطيل بطول شعرك كده اهو، وهتنزلي دول كده للاخر، وهتمسكي دول بمشبك شعر عشان تكوني بتفصليهم عن الجزء اللي احنا هنضفره. وهتفصلي اول جزء صغير من هنا كده ل3 اجزاء علشان نبتدي الضفيرة العادية بتاعتنا. 1 2 3. طبعا ده بيكون صغير قوي، يعني الخصل نفسها رفيعة جدا، فبتحسي ان انتي مش ماسكة شعر اصلا، او مش سهل زي الضفيرة العادية. لكن لو انتي مثبتة ايدك قوي ومستخدمة صوابعك صح هتعمليها كويس جدا. نجيب اللي في اليمين في الشمال واللي في الشمال في النص، نعمل كده مرتين مثلا او 3 زي ما انتم شايفين كده، مثلا 2 او 3 بالكتير. وهبتدي اثبت ايدي اليمين ماسكه الجزء اليمين وايدي الشمال ماسكه الجزء الشمال، واللي في النص ده بيتحرك ما بين الايدين. وهجيب حته صغيره جدا، يعني قد 2 مللي او حاجه او سنتي مثلا، انا مش عارفه احسبها قوي بس هي صغيره قوي قوي. وهضيفيها للجزء اليمين وتشيلي ايدك وتجيبي نفس الباقي من الحته دي، يعني اهو هو الفاصل بتاعك اهو. انت هتبصي في المرايه كده وتجيبي باقيها وتضيفيها للجزء الشمالي، وترجعي الجزء اللي انت واخداه ده اوريدي ورا كده. ما تتلخبطيش ان الاجزاء اللي انت واخداها تتلخبط مع الجزء اللي انت شايلاه بالمشبك. وهتجيبي اليمين في الشمال والشمال في النص. مهم جدا تكوني شاده ايدك قوي علشان الضفيره تطلع لازقه في الجلد. هنكرر نفس الفكره تاني، جزء صغير نضيفه لليمين ونمسكه، ونجيب باقي الجزء اللي خدناه ده من هنا نضيفه في الشمال كده اهو زي ما انتم شايفين. بصوا يعني هي تطلع يعني شعرتين 3 زياده بس مش مشكله، مش محتاجين ان هي تكون بيرفكت قوي، هي في الاخر هتدينا نفس الشكل. بس ما ينفعش نضفر من غير ما ناخد الجزء اللي من اليمين ومن الشمال ونزوده على بعض كده اهو. وهاخد باقي من الناحيه دي. مهم يا بنات تشوفوا انتوا واخدين ايه، يعني الشعر اللي نازل ده فوق المشبك لا ده يتاخد معاكم، ما يتسابش خالص علشان يبقى طالع شكله منتظم، ويتاخد برضو بخط مستقيم كده بالظبط. ونضفر اليمين في الشمال والشمال في النص. طبعا انا عشان شعري دهني فمش محتاجه ان انا احط كريم، لكن لو انت شعرك دهني لازم تحطي كريم، يعني تحطي كريم على كل خصله هتبتديها. لو قطعنا كل الجزء ده يبقى او شيء يعني حذفناه، لازم نكون بنحط عليه كريم الاول عشان نبتدي نشتغل على اساسه عشان يكمل معانا صح. تمام، نكمل على نفس التكنيك ده لغايه اخر الشعر، جزء في اليمين وجزء في الشمال ونضيف. نكمل اهو الشعر ده، لا هيطلع مننا لا، عايزين بس اللي معانا اصلا. ممكن تشيلي ده كده نزليه تاني. دي تقريبا هتبقى اخر خصلة بناخدها، بنضيف لليمين وللشمال، نشد كده زي ما انتم شايفين، وهنضفر خصلتين 3 كمان. 1 2 3.
وهنقف لغايه هنا كده، هيكون ده شكلها. هتمسكي كده من هنا، وبأي استك صغير، دي اساتك صغيره بتتباع في اي مكان بتاع اكسسوارات البنات. تمسكي هنا كده وتربطي، تربطي عادي من بعيد، بس نزلي الشعر اهم حاجه. تقدري تشيلي المشبك دلوقتي، خلاص مش محتاجاه في حاجه. وهنربط مثلا ربطتين او 3 كده، وهنا هيبقى في مسافه كبيره ما بين التوكه وما بين جدر الشعر، فهتحتاجي انك تمسكي الشعر تفرقيه لجزئين وتشدي جامد قوي لغايه ما يرجع لجدر الشعر نفسه، عشان يكون تايت جدا وتكون ماسكه في نفسها قوي. هتكرري نفس الفكره دي على حسب ما انت حابه، يعني انا بحب اعملهم 3، مش بحب اعملهم اكتر من كده، فهكرر نفس الفكره. استخدم صباعي، هقسم كده. طيب انا لقيت ان الجزء ده شويه ممكن الضفيره دي تطلع صغيره، لا يبقى اقلل من النص ده شويه، عشان انا عايزه اعملهم 3. فالخصله اللي حبه الشعر اللي انا نزلتهم دول هيفرقوا جدا. تمام، هوسع دي كده هناك عشان ما اخدش منها، وهثبت دول او بمشبك الشعر، سوري. محتاجه بس اسرح الجزء ده كده خفيف خفيف جدا من فوق لفوق كده علشان يمشي معايا. بتحتاجي تميلي راسك من الجنب كده شويه علشان تقدري تكملي، وهنكمل على نفس النمط. وده هيكون الشكل النهائي للتسريحه بتاعتنا. زي ما انتم شايفين هي ثابته جدا ولازقه في جذور الشعر قوي قوي. وعايزه اقول لكم يا بنات بيدفع فيها ارقام كبيره جدا في الصالونات او الكوافيرات او كده، لانه اللي بيعملوها بيبقوا متخصصين جدا علشان تقدر تطلع بالشكل ده. تقدري تعمليها لنفسك سهله جدا وشيك قوي قوي. وتقدري كمان تجربي اللوك انك مثلا كانك قصه شعرك ده من يعني قصير والجزء التاني طويل. اللوك ده طلع فتره يعني فاشن وموضه وكده، فتقدري تجربي من غير ما تقصي شعرك، وده هيكون شكله حلو جدا جدا. مهم جدا جدا يا بنات انكم تعرفوا ازاي بعد ما تخلصوا التسريحه دي تفكوها. في بنات بتشد الاستك عادي لورا وشعرها بيكون سالك، لكن انا الاساتك بتقطع شعري، فممكن تجيبي مقص صغير بس تشدي الاستك ده وتقصيه، او انك تكوني بترجعيه لورا بالراحه جدا، بشرط انك تفصلي الخصله دي عن باقي الخصل. يعني لو هتعملي كده كده اهو، نزلي شعرك كله عادي جدا، وهتمسكي دي كده بأي مقص عندك. انا ما عنديش مشكلة لو انا ربطها 2 او 3 بس، لو مسكتي الخصلة لوحدها وشديتي الاستك هيطلع معاكي كويس جدا. او ممكن تمسكي الاستك كده بصباع تاني وبأي مقص صغير. انا ما عنديش مقص صغير دلوقتي فهقص عادي بالمقص الكبير كده. طبعا خلي بالك ما تقصيش شعرك، وهتعملي كده بس هيطير. الموضوع سهل جدا وبسيط جدا ومش محتاج اي مجهود. خلي بالك وانتي بتفكيهم عشان شعرك متقطعش. اتمنى تكون عجبتكم. لو عجبك اللايك عجبتكم لو عجبك الفيديو دوسي لايك، وكمان ما تنسيش تدوسي سبسكرايب اللي بتكون باللون الاحمر، وتفعلي خاصية الجرس عشان يوصلك كل جديد. باي باي يا بنات، اشوفكم الفيديو الجاي.